Assalamu alaikum, Azul Fillaoun Matahalid. Bonjour les amis, bonjour les abonnés, bonjour aux personnes de passage qui regardent cette petite vidéo. جيت ندير حبابنا la vidéo هذه اليوم كما يقول لكم on est lundi à la veille de la marche des étudiants غدوة ان شاء الله par rapport à un sujet اللي كنت حاب نقصر لكم عليه وكما يقول لكم qui fait suite يعني à beaucoup de vidéos اللي درتهم من قبل وين نقصروا على الكذب ولا كما يقول لكم وتزوير تاع التاريخ اللي صرا في بلادنا من الاستقلال ليومنا هذا. نحكي لكم على كلكو بوين تري امبورطون واللي بزاف يعني بوكو دو سيتويان الجيريان ما يعرفوهمش ولا كاين يعرفوا فاغمون كلكو كما يقول لكم زيليمون من هذا لو سوجي ولا يعني كاين ناس فئه من الناس فورسيمون كي شيرش ou qui cherche à s'informer ou là qui fait des recherches poussées يعني en self باش يعرفوا بعض الحقائق. هاد لا فيديو هذه elle fait suite à quelques commentaires اللي جاوني après la vidéo اللي درتها البارح اللي كنت نهضر على 1 نوفمبر والحراك ولي مانيفيستاسيون اللي صارين في البلاد surtout tous les vendredis ou les manifestations تاع le mardi aussi تاع les étudiants. يعني كاين 2-3 personnes كتبوا لي قالوا لي سي فو الحراك ما كاش وواحد قال لي انا جو سوي دو ليست يعني قال لي بات لا وخنش لا ويعني لا زون تاع بلاد الشاويه قال لي با دو مانيفيستاسيون. واحد كتب لي كيف ديريير ما دي جو كونفيرم قال لي دون ليست باراي il est de la région وقيل تبس الله اعلم ولا سوق هراس قال لي سوق هراس اوسي با مانيفيستاسيون والشعب فاق باللي الحراك هدايا سي كادوك ويعني سا سي il est cantonné au centre en général يعني في المناطق الوسطى وبالاخص في الجي قال لي تسمى c'est-à-dire en gros d'après son message باللي نتوما الناس تاع السونتر اون جينيرال وسورتو لي الجيروان نتوما راكم ديروا مشاكل وما راكمش حابين البلاد تروح الانتخابات وما راكمش حابين نافونسي واشياء من هذا القبيل. دوك انا نعاود نذكروا البنادم هدايا نذكروا بحقائق تاريخيه باسكو ابارامون الانسان هذا ما يعرفش تاريخ تاع بلادو ما حوسش malgré que الحمد لله maintenant avec l'avènement d'internet il y a les moyens كاين des documents qui ont été déclassifiés كاين des gens qui ont parlé des témoignages تاع الناس كانوا في الحدث qui ont témoigné كاين كما يقول لكم des reportages disponibles aussi اللي يحكيوا بعض الحقائق adjacentes ولا juste en amont des pourparlers déviants والناس هذوما عندهم دي زوير c'est-à-dire يتبعوا واش قراو في الكتب تاع التاريخ اللي قراوهم لنا حنايا في البلاد كي كنا صغار انا نشفع على الكتب تاع التاريخ وبعض الحقائق وبعد الكذب يا بوكو دو كذب اوسي على الانتيريور وتبعوا يعني لو كورون بوليتيك كي لي زارونجي هما بسيكولوجيكمون وقال لك باللي يعني نتوما الناس تاع السونتر ولي زالجيروا بالاخص راكم كونتر الانتخابات وكو بلادنا تروح فيغ اون بيريود بلو ستابل. دونك حبيبنا انا نريبوندي لهم هاد الناس بكل بساطه قلت لكم هاد الناس ما يعرفوش التاريخ تاع بلادهم جو سي با كال لاجيزون بصح ما يعرفوش التاريخ تاع بلادهم ولا ما راحوش بعيد في لا ريشيرش بلا ما نقول حاجه واحده اخرى c'est-à-dire sans aller plus loin parce que الانسان va dériver vers des insultes donc الانسان ما يديريفيش يغارد لو سيلف كنترول ويريبوندي لهم بكل بساطه. اسكو vous savez اسكو على بالكم وشنو هو الحاجه كاين دي بارامتر اللي ils ont précipité الاستقلال تاع الجزائر. كاين ناس يقولوا لي لايلان الافلان والثوره داكور دونك الثوره هادو parmi les paramètres بصح وشنو هما لي دو غران بارامتر الكبار اللي فرنسا يعني كيما يقول لكم نيغوسي مع الجزائر الاستقلال تاعها. كاين دو بارامتر كبار. كاين الحاجه الاولى لا باتاي دالجي اللي رجعت لا كوز الجيريان qui a transformé la cause algérienne d'une cause locale à une cause internationale. C'est-à-dire les journaux
américains, les journaux asiatiques, les journaux تاع العالم بأسره سمعوا بالافير كما يقول لكم تاع لا غير d'Algérie اللي كانوا لي فرونسي يعيطوا لها لي زيفينمون d'Algérie. سيتي لي زيفينمون، سيتي دو لا غيريا ا غوش ا droite، كانوا يعيطوا لها لي زيفينمون تاع الجزائر. دونك كما يقولوا بالعربيه نسيت كومون دي. دونك كانت تعيطوا لها لي زيفينمون d'Algérie. كيس كي ا في كو ولاو يهضروا على ils emploient le terme guerre d'Algérie. نهار اللي لا غير دخلت للعاصمه، نهار الحرب دخلت في العاصمه وتشربكت كما يقول لكم، ولا دق المهراز، ولاو الاعتصامات، ولاو لي غريف جينيرال، لي كوميرسون كاع غالقين، راكم شفتوا كاع لو فيلم دا باتاي دالجي، ولاو كما يقول لكم بعض دي زاكسيون داروهم لي ميليتون تاع الاف ال ان في الجي سونتر، الحصار اللي صار على القصبه وباب الواد. يعني لا باتاي دالجي هي كي éclaté aux yeux de l'opinion publique française. يعني les Français ont pris conscience باللي كاين مشكل كبير، بلا راهي حرب، راهي غير، راهم لي سيفيل يتقاسوا، راهي يعني حرب، راهي حرب غيالمون. باسكو كانت لا بريس الفرنسيه افون تحكي لهم لي زيفينمون دالجيري، وصرا منا ديغايمون دان ترا، راهم طردقوا بون، راهم قتلوا مير، راهم داروا حوايج من هذا القبيل. سيتي لي زيفينمون، انا كروشاج ا غوش ا دوات. بصح باش ولات لو مو حرب يستعمل، سيتي غراس ا لا باتاي دالجي. اي اون باراليل كانت كاينه حرب دبلوماسيه صاريه في لوزان اون بريباراسيون دي زاكور دو جنيف، وحرب دبلوماسيه في نيويورك، في بالضبط في لو سياج تاع لي ناسيونز اوني. دونك غراس ا سي جون لا، سيتادير الرجال والنساء اللي خدموا لا باتاي دالجي، بكاع الناس اللي كانوا في الجي، بالاخص حي القصبه، نحيوهم او باساج بلي غريف جينيرال ودق المهراز والمشاكل اللي داروهم والمسانده اللي كانت دايرينها الاف ال ان. وغراس ا سي ديبلومات الجيريان لي زونسيان تاع المالغ، تبعوني مليح، اللي لا كوز تاعنا ولات اون اورجونس ابسولو بور لو غوفرنمون فرونسي في هذاك الوقت. هذه قال لك لازم ابسوليومون ليماج تاعنا تاع بلاد حقوق الانسان راهي متدهوره، ولاو عندهم دي كريتيك دو بارتي دوتر، ولاو يضربوا فيهم دو بارتي دوتر من كل بلاد. لا بريس انجلو ساكسون تخبط، لا بريس ازياتيك تخبط، لامريك دو سود تخبط، ما خلاوهم ميم لور بارتنير اي فوازان اوروبيان جابوها عقابهم ليله نهار. تقراو لا بريس اسبانيول ايطاليان منا، قال لك راكم تقمعوا بالشعب، وراكم كما يقول لكم فو زوتيليزي لا فورس اون دي ميزور في الجي. يعني لا كوز الجيريان خرجت بلا باتاي دالجي. هذه النقطه لازم تفهمها، ما خرجتش شرق ولا غرب ولا سود، خرجت بلا باتاي دالجي، تحبوا ولا تكرهوا. دونك هذا لو ميساج جو سي كي فا با بلير ا بوكو دو جون. كاين البطوات وكاين شجر، اصدم ودخل براسك اذا ما عجبكش الحال. بصح نقول لك الحقيقه انايا لي دو بارامتر، وغراس للمالغ الجماعه تاع بوسوف اللي كانوا يخدموا دون لومبر في لوزان وجنيف ونيويورك، هما اللي جبدوا الحصيره بفرنسا واوبليجاو فرنسا باش تروح دي زاكور، صراو دي ريونيون سكريت في لوزان بين هاد لي مومبر هادوما تاع المالغ، يعني سويت ا لوردر تاع بوسوف اللي كان لو ريبريزونطون تاع المصالح السريه الجزائريه في هذاك الوقت. قال لهم سيتادير شغل اون غرو راهي sur le terrain la bataille d'Algérie تخبط le remous que ça a causé à l'international. donc فرنسا elle était obligée ولا تحوس على دي بارتنير. قال حبيتو نيغوسيو ونديروا حاجه مع الاف ال ان والايلان باش تحبس الخدمه هذه لا يدير فيها في لا باتاي دالجي، اروحوا على طاب دي نيغوسياسيون. دونك صراو دي زافون بور بارلي في لوزان وجنيف تمهيدا لي زاكور ديفيون باش اوبليجاو بيير جوكس على ليبوك يقعد في الطابله ويبدا يقصر معنا لي موداليتي دو بريباراسيون للاستقلال. هادو هما النقطتان الكبار، هادو هما لي دو بوين. لا دبلوماسي اللي كانت تاع المالك تضرب وتخدم مصالحنا في جنيف وفي نيويورك، بارك الله فيهم الناس هادو ما تهمشوا بعد الاستقلال، وبالاخص بوسوف اللي تهمش بعد الاستقلال ويلا فيني سافي ومات في فرنسا بعد الاستقلال. فوز ايماجيني يعني لا بيرسون اللي كان يسوكيبي دو لا ترانسميسيون، لا بيرسون اللي كانت تدخل السلاح للجزائر، لا بيرسون اللي كانت
كما يقول لكم عنده دي زاجون بارتو من مصر حتى نيويورك، اللي كانت تخدم في الخفاء، واللي كان عنده لي كونتاكت مع لي زيكس بيي دو ليست، واللي كانوا يعني يدخلوا السلاح للثوره، تهمش بعد الاستقلال ومات في فرنسا كيما بوكو دوطخ، كيما كريم بالقاسم وكيما جون باس، يونا يو بوكو دوطخ مالوغوزمون تهمشوا بعد الاستقلال. كاين اللي يقولوا لي واش دخل الدبلوماسيه مع المخابرات. الدبلوماسيه نفهمها للجهلاء اللي ما يعرفوش تكريات. وعلاه الدبلوماسيه؟ على بال نفهمكم على تكريات. لا دبلوماسي افون elle existait، on disait pas la diplomatie. واحد الوقت كانت شغل معالقات هكذا، علاقات بين دي زونسيان رويوم ولا دي زونسيان ريفو، وعلاقات بيناتهم دي فوا كانوا يديروا هكذا دي ريونيون ولا يتفاهموا على واحد النقاط بارابور الحدود ولا بارابور لي زانتيغي اون كومان. قال شغل ما تدنا لي ما تندنا لك، دو طون زون طون يبعثوا دي زيميسير، كانوا يعيطوا لهم المرسولين، دي زيميسير يجيبوا دي ليتر دو بارت اي دوتر. ومن بعد هذيك سا ايفولوي لواحد الدرجه، بالاخص في لا غير دو 100 طون بين فرنسا والانجلتير. فرنسا والانجلتير تلمو كانت الحرب هذيك تقريبا 100 سنه دامت بيناتهم، دي مليون دو مور. واحد المومون دوني تفاهموا بيناتهم لو روا دو فرنسا ولو روا دانجلتير. قال واش نديروا؟ قال باش ما نزيدوش نتوسوسوا من بعضنا بعض ونضربوا اون سو كريب لو شينيون ونتقاتلوا هكذايا. واش نديروا؟ قال نتايا tu ramènes une représentation de tes services، يعني المصالح الاستخباريه تاعك، باسكو كان الاستخبار اكزيستي في هذاك الوقت، يعني كانوا لي ميساجي، كانوا القراعجيه، كانوا يعني سا اكزيستي دو بارت اي دوتر، دي انفلتراسيون دو بارت اي دوتر. قال ماتنون هاد لي انفلتري نعطوا لهم ان ستاتيو ديبلوماتيك ونعطوا لهم ان ستاتيو ريال و كونكري، يديروا اون ريبريزونطاسيون عندي وانت دير اون ريبريزونطاسيون عندي، وانا ندير اون ريبريزونطاسيون عندك، ونعمر القرع كما يقول لكم عندك، وانت تعمر القرع عندي، نتعسوا انت تعسني وانا نعسك، بصح باوراق الاعتماد، سيتادير اوفيسيالمون، شغل تعسني وانا نعسك اوفيسيالمون. هكذاك سا بيرمي انت عندك ان بيتاتير عندي وانا عندي ان بيتاتير عندك، كاش تحرك بيزار نفيق لك قبل ما تصرا وانت تحرك بيزار، شغل سيتي اون غارونتي دو هاد لي دو بيليجيرون هادوما. و دوبوي ملي تريقلا هاد المشكل هذايا، يعني ولات اون ديبلوماسي اللي كانوا من بينهم دي زيكس اسبيون ولاو عندهم مقرات في هاد لي بيي ريسبكتيف، تكلمات ما زادوش داروا حرب بيناتهم. داكوغ، دونك هاد النقطه باش تفهموا لا دبلوماسي الجزائريه ني با اون ريست، ستادير لا دبلوماسي الجيريان من قبل كانت المالك هذايا كان متغلغل في فرنسا، كان متغلغل في سويسرا، كان متغلغل في ايطاليا، في المانيا ولي زيكس بيي دو ليست، لا بولون وما يشبه، الولايات المتحده، كان بارتو، كان في المغرب، كان في ليبيا، كان في تونس، سي ايزيتي بارتو، كانوا يخدموا اكتيفمون، يركويي لي رونسيغنمون، كانوا يديروا يعني يزانترسبتي ميم دي ترانسميسيون بارفوا سور بلاس، وكانوا يتكلفوا بلا لوجيستيك تاع السلاح تاع العباد، لي فو دوكيومون، اشياء من هذا القبيل هذوما اللي سمحت للثوره اون فلويديتي، عطات الثوره اون فلويديتي. لو كان ما كانتش هذه الخدمه في الخفاء ما تصراش، ما ندوش الاستقلال، ما تديش استقلال. دو بارامتر، لا باتاي دالجي اللي رجعت لاكوست تاعنا انترناسيونال، والمالك، هاد الزوج لي بارامتر هذوما، هاد لي دو بارامتر اللي رجعوا الجزائر ذات الاستقلال تاعها، سينو ما استقلالش، ما نديوش الاستقلال. D'accord, ce n'était pas les escarmouches à gauche et à droite, ou la destruction de ponts, ou la destruction de lignes de train, ou comme des accrochages في زبربر ومن à gauche à droite, اللي رجعوا الثورة الجزائرية تربح، يعني تربح contre فرنسا. C'était الخدمة في الخفاء، le travail diplomatique, le travail de renseignement في الخفاء، ولا باتاي دالجي اللي عطاتنا اون فيترين على الانترناسيونال. هاد النقطة لازم تفهموها، ولا نوليكم وعلاه هضرت لكم على السوجي هذايا، نفهمكم باللي لا باتاي دالجي سيتي نوتر فيترين، والحراك تاع السونتر وتاع الجي هو نوتر فيترين اكتويل، باسكو لو كان نتكلوا عليكم شرقا وغربا القضيه تاعنا ما تخرجش، ما يسمعوش بينا،
دير مانيفيستاسيون نتايا دركا في الخروب ولا دير لي مانيفيستاسيون انايا في جو سي با وين في إليزي ما يسمعوش بها الانترناسيونال. لي سول مانيفيستاسيون وين كاين لي كوريسبوندون لي سول مانيفيستاسيون كي سون سوسيبتيبل دو سورتير على الانترناسيونال ويعطوا دي ايماج فورت سي الجي. هذه نحبوها ولا نكرهوها؟ نحبوها ولا نكرهوها؟ شوفوا في البلدان العظمى كي الشعب يخرج يمانيفيستي ما يخرجش في لي بروفانس ولا في لي بوتيت فيل، يخرج في لا كابيتال. لي مانيفيستاسيون في لا كابيتال هما اللي عندهم صدى في الخارج. دونك سي غراس اوز الجيروان ان شاء الله والناس تاع السونتر اون جينيرال، كي نقول السونتر يعني دون لو سونس لارج لي ولايا اوز الونتور، اللي ان شاء الله راح نعاودو ندو الاستقلال الحقيقي. باسكو كاع كذب، كاع كذب، حنا مبنيه من الكذب من 62 ليومنا هذا. نزيد لكم دوطخ بروف. الاستقلال تاع الجزائر اوفيسيالمون سينيا لو ديكري تبعوني مليحه فو بوفي الفيريفيي لو 3 جويي 1962. وقتاش ديكلاراوه لنا هما؟ ديكلاراوه لو 5 جويي 62. وعلاش؟ بوركوا؟ وعلى كذبوا؟ وعلى لو 3 جويي ما داروش كومونيكي وما قالوش للشعب خرج برا تشطح خلاص راك ديت الاستقلال؟ وعلى خلاو لنا هذوك لي دو جور بور بيرميتر aux armées des frontières يدخلوا في لي كاميون ويدخلوا في لي طونك، يدخلوا بلي طونك لا كابيتال. هذاك هو لو طون دو تراجي، ستادير من وجده لالجي ومن تونس لالجي pour permettre à l'armée de frontières d'arriver بلي هما لي فيكتوريو وتبان هذيك ليماج اللي تقيس لوبينيون بوبليك. قال لك لو كان ديكلاريوه لو 3 لا تو سويت اون نورا با الطون ندخلوا لالجي، الشعب يخرج وبالك دوطخ جون فون فير دي بريز دو بارول ولا يبانوا في هذاك الاخر. يعني كاع كذب. لو 5 جويي 62 ما ديناش 5 جويي، دينا لو 3 جويي 1962 الاستقلال تاعنا خارجه في جورنال اوفيسيال تقدروا تفيريفيو وتحوسوا بنفسكم تاع لو 3 جويي 62 استقلال اوفيسيال تاع الجزائر. كذبوا علينا ديجا، بداوها بالكذب ديجا من الديبار. لي زارشيف تاع المالغ اللي كانوا في ليبيا وكانوا في الرباط وين بارتي كانت في مصر سورتو ليبيا والرباط. ديك دينا الاستقلال بومدينة في بريسيون على بوسوف، داروا بريسيون على بوسوف. وعلى بوسوف ما قدرش يدنا له باسكو سوتنو بالجماعه تاع تونس اللي كانت في تونس والجماعات اللي كانت في المروك، سوتنو بهم هما اللي كان عندهم السلاح والدبابات وعندهم المدافع وعندهم الكوامن وعندهم يعني لي تروب. بوسوف كانوا عنده دي زاجون سيفيل انفيلتري سورتو على الانترناسيونال، يعني كانوا في تونس، كانوا في المروك، كانوا في فرنسا، كانوا في الاخر. سيتي يعني دو ترافاي ادمينستراتيف اي دو ترافاي دو رونسينيمون، ما عندوش لي تروب. دوك بومدين نهار اللي دينا الاستقلال هضر مع بوسوف قال له انا عندي السلاح وعندي الدبابات موراي وعندي دي ميليي دوم ديريير موا، مجاهدين فري وفو، يعني يافي دو تو، وكانوا بينهم الخونه لداخل لا ليست. قال له ماتنو ها لي زارشيف هادوما جو في لي راباتري. بعث دي ديليغاسيون جابوهم من ليبيا، جابوهم من الرباط وجابوهم من مصر، إلي زا راباتري وخباهم في لي سوسول تاع المينيستير دو لا ديفونس الجيريان. وعلاش؟ باش يستعملهم كونتر الناس اللي كانوا عملاء لفرنسا، كانوا عملاء لفرنسا. باسكو لو كان خرجوا هذوك لي زارشيف النص تاعهم ما يقعدش، كاع يقلعوا، كاع يهربوا، باسكو على بالهم المال كان كاتب لي كومونيكاسيون، لي زابيل تيليفونيك، لي انترسيبسيون راديو، كان عنده لي كيما يقول لكم دي فوتو تاع الناس هذوما كي كانوا يتلاقاو بلي دينيتير فرونسي وشي من هاد القبيل هذوما. دوك بومدين خبى هذوك لي زارشيف، عيط للناس هذوما واحد بواحد، قال ارواح، قال هاو الدوسيي تاع المالغ كونا كونتر توا، نعرفوك بلي عامل نتايا، دوك ماتنون تو تير دون لي رون، تو ترافاي دون مي رون ودخل السيستم واسكت. داكور سي تو فو غاردي تي بريفيليج في الجزائر وتغاردي الاراضي باسكو اللي كانوا جدودهم قياد واشياء من هذا القبيل، قال يا تخدم معايا يا اوتوماتيكمون تو فا كيتي لالجيري، باسكو لو كان نعطيها لا بريس الشعب كاع يفيق لك انت شكون وتاريخك واش درت كونتر الثوره. دونك لازم تفهموا التاريخ تاعنا حنا كيفاش مبني على كذب. دونك بوسوف ايتي كونتر هذيك لا ديمارش تاع كاشي لي زارشيف. بوسوف قال له هاد لي زارشيف ابارتيان على لا ريفولوسيون الجيريان وابارتيان او بوبل الجيريان، نخرجوهم باش الشعب الجزائري يعرف شكون وشكون. هذه مانيش نهضر على لي زارشيف تاع فرنسا، نهضر لي زارشيف تاع المالغ تاعنا، يعني d'Algérien contre Algérien. Donc Boussouf était contre, Boumediene menaçait, يعني en gros il lui a fait comprendre قال maintenant راهي عندي جيش انايا، انت ما عندكش جيش، عندك دي زاجون
malgré ils étaient assez nombreux, بالك 1000 نقول لكم à travers le monde. قالوا بصح mais ils font pas le poids. Donc يا تدخل معانا نتايا كيف dans l'euro ولا قلع. بوسوف a préféré quitter الجزائر، راح لتونس عند نسابو، من تونس راح لباري. il a refait une tentative يدخل الجزائر، شغل كيما يقول لكم ما ندخلكمش في كاع لي ديتاي شغل. وهنا شغل il a été très mal accueilli. Lui on fait comprendre que t'es pas la bienvenue parce que t'es une boîte noire وتعرف شكون وشكون. donc عاود ولا لباري، s'est installé باري مع الزوجه تاعو. il a eu 3 enfants، زوج توفى وواحد مازالو حي عايش في كندا. مرتو مرمو تاع بوسوف هبطت الجزائر باش دير une demande de pension parce qu'elle avait aucun revenu. على بالكم واش دومونداو لها؟ قالوا لها تجيب لنا لو سيرتيفيكا كومونال باللي راجلك كان مجاهد. ايماجيني فو نتوما الانسان اللي جاب بومدين هذا شخصيا هو اللي حطو كي جا من مصر، هو اللي بلاصاه في لا تيت تاع لا ريجيون تاع وهران ولوغاني، ماشي لا تيت، كان لانسبكتور جينيرال بومدين وهو اللي حطو لو ريسبونسابل تاع الاف ال ان ولا ال ان في المروك، هو اللي باراشوتاه جابو سور دوموند دو بن بله على ليبوك. وبمدين دار عليهم كاع، دار على بن بله ودار على بوسوف. دوك الانسان هذا اللي التاريخ تاعو يشهد كما يقول لكم الخدمه اللي اندارت في الخفاء اون بريباراسيون، كما يقول لكم لي بور بارلي دو لوزان اون بريباراسيون دي زاكور ديفيون اللي عطاونا الاستقلال. الانسان هذا قالوا لها جيبي لنا الورقه تاعو بلي راجلك بالشهود بلي كان مجاهد. دونك لا غوفوزي، حست بالاهانه، عاودت ولات ديفينيتيفمون فرنسا. زعما عاودت ولات. هذه صارت في لي زاني 80 اذا ما نكذبش على خاوتي، ولا لا فان دي زاني 80 ديبي دي زاني 90. المهم يعني هاد النقاط هادوما نحكيهم لكم باش الناس تعرف باللي التاريخ تاع بلادنا مالوغوزمون كذب في كذب. التاريخ سورتو التاريخ كونتومبوران، صدير من الاستقلال ليومنا هذا كذب في كذب. ولي زارشيف هادو لو كانوا يخرجوا حبابنا، لو كانوا يخرجوا سي نضمن لكم باللي لايغوبور دالجي سورا بري داسو بار سي فامي لا ويوليو يروحوا او ماس يهربوا. باسكو لو كان تفيقوا يعني واش كاين داخل، بالك الثوره هذه ما توليش سلميه، تولي عنفيه، تولي بالعنف. دونك كذب في كذب خاوتنا. ونزيد نعاود ندقق غراس او الخدمه تاع بوسوف والمالك، وغراس على باطاي دالجي ومازال ان شاء الله جاي 1 نوفمبر ان شاء الله لا باطاي دالجي 2 باسكو اون افي باسي. حنا كي دينا الاستقلال اون ديماري الموتور ودرنا بروميير، مازلنا بروميير. ان شاء الله لو نوفمبر هذا اللي راهو جاي والايامات اللي راهم جايين اون فا باسي لي سكوند فيتيس، لي فيتيس سوبيريور، اي اون فا الي فيغ لافون بور شاسي هاد الكذابين هادوما والخونه هادو والشمايت كي ديتيان حاشاكم، كي ديتيان كما يقول لكم لي غان تاع بلادنا من الاستقلال ليومنا هذا. والسلام عليكم.